السلام عليكم احبتي، اهلا وسهلا ومرحبا بكم. كما تعودتوا مع مصطفى ديما الجديد، اليوم جبت لكم ماسكارا جديده، mascara d'origine. الناس اللي كيبغيو d'origine والناس اللي كيستعملوا d'origine، اجي نوريكم واحد الماسكارا اللي معروفة ومشهوره وشركه معروفة وعندها داك الشيء d'origine وشي حاجة مزيانه، وغادي نحط لكم حتى promotion في هاد الماسكارا. يلا غادي نشوفوا هاد الماسكارا اللي كندوي عليها، ماسكارا ديال ريفلون. شكون اللي ما كيعرفش ريفلون؟ شركة عندها داكشي d'origine، منتوجات مزيانه، qualité واعر. هاد الماسكارا اللي متميز فيها انها بعدا مقاومة للتلطخ، كتخلي ديك الرموش متلطخين وضد الماء، وكيخلي الحجم وحتى الطول، كيزيد في الطول ديال الرموش. غادي تشوفوا تصور قبل وبعد. الناس اللي البنات اللي جربوا هاد الماسكارا ديال ريفلون سوربيرس، هذا راه d'origine. غادي نخلي فيه واحد الثمن زوين حيت جبت منه صراحة بزاف، غير باش نحط لكم واحد الثمن رمزي باش كلشي ان شاء الله يستافد. غادي نخليه فقط ب 49 درهم عوض 60 70 درهم. 49 درهم غتاخدي mascara d'origine، وحتى الشيته ديالو زوينه، ها هو كما كتشاهدوا، ها هي فيه شيته زوينه. البنات اللي كانوا كيستعملوا ماسكارا هذا راه يقدر يعجبكم احسن. ريفلون بحال هذا فيه شيته زوينه، وكما قلت لك راه مقاوم للتلطخ وكيخلي ال volume للرموش. المهم البنات 49 درهم فقط غتبقاي تستعمليها mascara d'origine. مرحبا بكم.